بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو العاشر في سلسلة لا كرياسيون دي جو اون جافا. واليوم ان شاء الله غنديرو بزاف ديال الحوايج. اول حاجة غنديرو هو اصطدامات او لي كوليزيون، فغنديرو لي كوليزيون ما بين القرطاسة و لينمي. الى القرطاسة قاست لينمي خصو يختفي، وما بين لو جوور و لينمي الى لينمي قاس لو جوور خص لو جوور يختفي، ومن بعد يمكن نبدلوها نديرو مثلا لو جوور 3 ديال ليفي. الا تقاسم مع الاولى تنقص ليه وحده، تقاسم مع الثاني تنقص ليه الثانيه، الثالث تقاسم مع الثالثه عادي يموت. اليوم ما غنديروهاش، ولكن نقدروا نديروها في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. وباش نديرو هادشي غنستعملو واحد لا كلاس سميتها ريكتونغل، لان فيها واحد لا ميثود سميتها انترسكت. باش نشرحها لكم راني درت واحد الرسم هنايا. فاول حاجه غنستعملو قلنا هي لا كلاس ريكتونغل. علاش غنستعمل هاد لا كلاس ريكتونغل؟ هاد لا كلاس ريكتونغل كندير بها واحد الريكتونغل كيحيط بلي زونتيتي ديالي. فإلا اعتبرنا مثلا هذا اللي بالازرق هذا هنا هو لو جوور، هاد لو سيركل بالازرق هو لو جوور، فلا كلاس ريكتونغل كتحيط ليا لو جوور ديالي بواحد لو ريكتونغل. هنا راه مربع، هي ريكتونغل مستطيل، ولكن حنا غنحيطوه هنا بمربع، وهذا هو العدو ديالي. فهو على شكل مربع اصلا، فتخيلوا كانني محيطو بواحد المربع هنايا. اذا لا كلاس ريكتونغل غنستعملوها باش لي زونتيتي ديالي يحيطوا بهم واحد المربعات. ولاش غندير هادشي؟ لان هاد لا كلاس ريكتونغل فيها واحد لا ميثود سميتها انترسكت. هي واش كدير هاد لا ميثود انترسكت؟ كترجع لي جوج القيم، يا اما ترو يا اما فوس. كترجع لي اون فالور بوليان، يا اما ترو يا اما فوس. كترجع لي ترو هي بحال هاد الحاله هنا الا كانوا جوج ديال لي ريكتونغل كيتقايسوا. هذا هو الجوور وهذا هو لينمي. الا كان لو جوور كيقيس لينمي فهاد لا ميثود انترسكت كترجع ليا ترو. الا ما كانوش كيتقايسوا لي ريكتونغل فهاد لا ميثود انترسكت كترجع ليا فولس. هي هذه الطريقه باش غنعرفوا واش لينمي كيقيس لو جوور واش القرطاسه كتقيس لينمي. فنمشيو نيتمينز ونطبقوا هادشي. هانتوما عقلوا على هادشي شرحت هنا، دابا نطبقوا في نيتمينز ونزيدو نوضحوه ان شاء الله. واول حاجه خصني ندير ان كل اونتيتي خصني نحيط بها واحد الريكتونغل. فغنجي لا كلاس اونتيتي هنايا وغنزيد اون ميثود ابستراكت نسميها اونتوري وغترجع لي ان ريكتونغل. فغندير بروتكتد ابستراكت ريكتونغل، غترجع لي ان ريكتونغل. وتاكدوا انكم تامبورتيو هاد جافا بوان ا دبليو تي، حيت كاينين دوط ريكتونغل. انا بغيت هادي ديال ا دبليو تي ونسميها اونتوري لان غتحيط ليا بلي لي زونتيتي ديالي اونتوري. صاي غير غندير اونغيستر. انا لاحظوا مازال ما اونغيستريتش، غندير كونترول اس غيبانوا لي دي زيرور هنا بال و انمي و جوا. اش كيقول لي علاش؟ لان قلنا بان كاع هاد لي زونتيتي هادو كيولدوا من لا كلاس اونتيتي، وفيما كتولد من اون كلاس ابستراكت خصك تامبليمونتي كاع لي ميثود اللي كاينين فيها. فإلا جيت الجوور راه كاينه لا ميثود ابديت ها هي، وكاينه لا ميثود رندر ها هي، لان هما اللي كانوا من قبل. ولكن بما انني زدت هاد لا ميثود فخصها حتى هي تامبليمونطا. فغنجي البال ونجي الانمي ونجي الجوور، غنجي لهم كاملين ونقف فوق ليغور هنايا وندير الت اونتري امبليمنت اول ابستراكت ميثودز. فكيزيد ليا لتحت ها هي لا ميثود اونتوري. غنحيد هاد لو كور هذا وندير هنا ريتيرن. واش كترجع لي هاد لا ميثود؟ كترجع لي ان ريكتونغل ياك ها هي. فغندير ريتيرن نيو ريكتونغل. وكاينين بزاف ديال لي كونستركتور. غنمشي للرابع هذا اللي كياخذ 4 ديال لي بارامتر. الاول كيمثل ليا الاكس كوردينات يعني الكوردوني اوريزونتال، والثاني كيمثل ليا الايغريك اللي هو الكوردوني فيرتيكال، والثالث والرابع كيمثلوا لي ديمونسيون ديال داك لو ريكتونغل. فنختار هذا وهنا غنعطيه اكس وهنا غنعطيه ايغريك. وهنا بما انني في لو جوور فلو جوور لي ديمونسيون ديالو 20 20 ها هي الفوق، فتا الريكتونغل غنديرو 20 20. اذا هاد لا ميثود دابا غترجع ليا واحد لو ريكتونغل اللي غياخد لي كوردوني ديال لو جوور، لان اذا في لاكلاس جوور دابا فهاد اكس و ايغريك كيمثلوا لي كوردوني ديال لو جوور ديالي، و لي ديمونسيون ديال داك لو ريكتونغل 20 20 باش يحيط ليا بلو جوور كامل. وغنجي لهاد لا ميثود هادي كونترول سي ونجي لينمي وندير لا ميم شوز نكوبيها كونترول في، ونجي لابال وندير لا ميم شوز نجي حتى لتحت كونترول في. غير هنا لابال ماشي 20 20 لابال 5 5 ها هي الفوق. غادي هنا 5
عندي هنا 5 صاي وهما زقاو لي لي زيرو مزيان. الوغ دابا كل اونتيتي سواء كانت جوور او بال او انمي راه كيحيط بها واحد لو ريكتونغل، فغنجي لو جوور وغنجي وسط الابديت لان لي كوليزيون غيكونوا وسط الابديت ما يكونوش وسط لا ميثود رندر، فغنجي وسط الابديت لتحت هنايا وغنكريي اون ميثود نسميها كوليزيون، فغندير كوليزيون ندير لا لابيل ديالها هنا ونقول نيت يعاوني الت اونطري كري لي هاد لا ميثود ها هي كريها ليا لتحت، فنحيد هاد لو كور هذا ونهزها نحطها تحت ابديت هنا باش تبقى حداها مزيان. ايوا لي كوليزيون اللي غندير في هاد لاكلاس جوور غيكونوا اونتر لو جوور اي لي زينمي، فخصني نعرف لي زينمي ديالي، وباش كنعرف لي زينمي لان كاينين في هاد جيرون اونتيتي كاين هاد الافايليس هذا اللي فيه كاع لي زونتيتي ديالي، اذا غنجي هنايا وندور في داك الافايليس، فغنستعمل هاد لا بوكل فوق هادي اللي ديجا استعملتها في الفيديو السابق ديال لا كلاس بال، فغنجي نكوبيها كامله كونترول سي ونجي لو جوور كونترول في، هاد البوكل فوق هادي كدور ليا في الافايليست كامل، وهنا كنكري ان اوبجي اونتيتي كنحط فيه دوك لي زونتيتي اللي كاينين في الافايليست، وهنا كنجي كندير اون كونديسيون الا كان هذاك لونتيتي ان جوور، ولكن دابا انا شنو بغيتو يكون ان انمي لانني اصلا دابا في لا كلاس جوور، فخصني تيستي واش لونتيتي الاخرى انمي، فغادي هنا انمي نحيد هاد لو كور هذا، ايوا هنا فين غندير لو كود ديالي، يعني كنقول ليه راك انت في لو جوور الا لقيتي اون اونتيتي في الطابلو ديالك تكون دو تيب انمي فدخل دير لي هاد الخدمه هادي. اش خصو يدير؟ خصو اول حاجه يتيستي واش راهم كي انترسيكتي، واش راهم كيتقايسوا باستعمال لا ميثود انترسيكت اللي تكلمنا عليها، فغندير ان كونديسيون غندير اف ولا ميثود انترسيكت كي كنديرو ان ريكتونغل قبل منها و وسط لي بارامتر ديالي كنديرو ان ريكتونغل. هانتوما تشوفوا واش غندير، الا بغيت دابا لو ريكتونغل اللي كيمثل هاد لا كلاس جوور راه قلنا هو هاد لا ميثود اونتوري كترجعوا ليا، هاد لا ميثود اونتوري كترجع ليا ان ريكتونغل اللي كيمثل لونتيتي اللي انا فيها، وانا في ان اونتيتي دابا راني في لو جوور، فغنجي هنا ونعيط لا ميثود اونتوري، فكيفهم راني كنتكلم على هاد اونتوري هادي اللي كاينه في لا كلاس جوور. غير غندير بوين غتلاحظوا هو كيخرج ليا لي فاريابل و لي ميثود اللي كاينين في الريكتونغل، فغندير انترسيكت شو هي انترسيكت واش كتاخذ كوم بارامتر كتاخذ ان اوت ريكتونغل، فغنعطيه هنا ان اوت ريكتونغل منين غنجيبو الريكتونغل ديال لينمي، والانمي فينا هو راه في هاد لوبجي اونتيتي، فغنجي ندخل هنا لداخل وندير اونتيتي بوين ونعيط لا ميثود اونتوري، نعاود نشرح اش درت هنايا ندير بعدا لا كولات هاك لا ميثود انترسيكت باش دير لها لابيل خصك دير هنا ان ريكتونغل وسط لي بارامتر ديالها دير ان اوتر ريكتونغل، فهادي كتيستي واش هاد الريكتونغل هذا كيقيس هاد الريكتونغل هذا وكترجع لك ترو، اذا هاد الكونديسيون هادي غيكون فيها ترو الا كان لو جوور لان هذا هو الريكتونغل كيحيط بلو جوور كيقيس انترسيكت لهاد الريكتونغل هذا اللي كيمثل الريكتونغل اللي كيحيط بلينمي، فوالا اذا الا كانوا كيتقايسوا شنو بغيت يطرا، هنا غندير بان الجوور يختفي، فغندير جيرون بوين سوبريمي اونتيتي ونعطيه هنايا 10 كتمثل لو جوور، اذا بغيت هنا الا قاسني انمي بغيت لو جوور هو اللي يختفي مزيان. وهاد الخدمه غتعاود في لا كلاس بال الا لا بال قاست لينمي، فغنجي نكوبي هاد لا ميثود كوليجن نجي لا كلاس بال ونجي تحت الابديت هنايا ونكوليها وندير لها لابيل وسط الابديت حتى هي، اذا كوليزيون صاي، ولكن هنايا ما بغيتش لا بال تختفي بغيت الانمي هو اللي يختفي، فغندير هنايا اونتيتي هنايا درنا ان 10 هو اللي يختفي هو اللي تسيبريما، شكون كيمثل 10 احنا في لاكلاس جوور، اذا 10 هذيك كنقصد بها لو جوور. جينا لابال هنايا شكون اللي بغيت يختفي الا لابال قاست لينمي، بغيت لينمي هو اللي يختفي، اذا ما غنديرش 10 لان الا درت 10 هنا فكنقصد لابال هي اللي تختفي، وانا بغيت لينمي هو اللي يختفي، ولكن انت لابال بغيتها تختفي غنكوبي هاد لا لين هادي، لابال ما بغيتهاش تبقى كماله بغيتها حتى هي تختفي، فغندير هنا حتى هنا 10 نخدم دابا البروغرام ديالي راه قاستني، راه لاحظتوا الجوور ما بانش ليا علاش لان داير
في الانطلاقه لي زينمي كيقيسوا لو جوور، فغنبدل ملي كينطلقوا هاد لي زينمي هادو او نبدل لا بوزيسيون ديال لو جوور. غنجي لو جو لا كلاس جو و لو جوور فين هي لا كرياسيون ديالو، ها هو كيبدا من 0 0. غنديرو كيبدا مثلا من 500 0. خدم شو ها هو لو جوور دابا الفوق. لاحظوا انا كنطلق قوطاس، شوفوا لي زينمي شوف هاي زينمي كيختفي. هاي دابا راه ولا عندي ان بحال النوسيون ديال الجو، كتلاحظ بانك كتلعب كتقتل لي زينمي. دابا لاحظوا الا خليت هاد لينمي يقيسني، شوف شي لو جوور اختفى. اذا راه سا مارش لي كوليزيون راه ولاو خدامين مزيان. واحد الحاجه ما تاكدتش منها، واش لا بال كتختفي الا ضربت ان نينمي؟ شي القطاصه اللي كتضرب ان نينمي راه كتختفي. نرجع شويه اللور ضرب شتي لينمي كيختفي والقطاصه حتى هي كتختفي. تاس مزيان. واحد المساله كنت نسيتها في الفيديو السابق اللي خاص بلا كلاس بال، بغينا الا لا بال غادت لا فونيتر ديالي بغيت تسوبريما، لان انا هنا ما كنسوبريميهاش، واخا كتغادر لا فونيتر ديالي راه كتبقى غاده. فغنجي هنايا لتحت، وباش تبان لكم بعدا قبل باش تبان لكم اش كنقول، غنجي لا فونيتر ديالي وكاين هاد لا لين هادي اللي كتسمح لي نغير لي ديمونسيون ديال لا فونيتر ديالي. فغنكومونطيها مؤقتا ونخدم لو جو ديالي. لاحظوا دابا بامكاني نكبل لي ديمونسيون، شفتوا السهمين دابا انا نكبل لي ديمونسيون، شفتوها غنطلق دابا القطاصه. لاحظوا شي قطاصه كيبقات غادا. غنجي لا كلاس بال وغنجي هنايا وغندير اون كونديسيون. سطر واحد هو اللي غيحيد لي هاد الاشكال. غندير اف اكس يعني لا بوزيسيون اوريزونتال كبر من 900، يعني راني غادرت لا فونيتر من اليمين، او اكس انفيريور ا 0 يعني راه غادرت من اليسار، او ايكغيك كبر من 600 يعني راه غادرت من التحت، او اخر وحده ايكغيك صغر من 0 يعني راني غادرت من الفوق. الا هادشي تحقق يعني الا كنت غادرت من احدى الجهات الاربع، فغنستعمل لو جيرون بوين سوبريمي اونتيتي ويسوبريمي ليا هاد لابال هادي. اذا نخلي تما 10. نخدم دابا البروغرام ديالي، كبر لا فونيتر ونطلق قطاصه. دابا لاحظوا جي قطاصه ما كتبقاش غادا، راها سوبريمات. اذا راه سا مارش، حيدنا داك الاشكال. داك اعتقد نكتفي بهذا القدر هذا، ونشرح رابيدمون شنو درنا اليوم، ونخلي الفيديو الجاي ان شاء الله غنكري دوطخ انمي. في الفيديو الجاي ان شاء الله غنكري دوطخ انمي. دابا هاد لي زينمي ديالي كيمشيو دياغونالمون، في الفيديوهات الجايين غندير دي زينمي يمشيو فيرتيكال ودي زينمي يمشيو اوريزونتال. نشرحوا دابا شنو زدنا اليوم. درنا الكوليزيون. باش ندير الكوليزيون احتاجيت نستعمل لا كلاس ريكتانجل، فكل اونتيتي ديالي سواء بال او انمي او جوور درت فيها اون ميثود اونتوري كترجع ليا ان ريكتانجل. هاد لو ريكتانجل هذا كيحيط بديك لونتيتي ديالي، فكياخذ لي كوردوني ديالو هما لي اكس و ايكغيك يعني كيبقى غادي معاه، و لي ديمونسيون ديالو. وجيت لو جوور ودرت اون ميثود سميتها كوليزيون كديتيكتي اصطدام ما بين لو جوور وما بين لينمي، ودرت في الاري ليست ديال لي زونتيتي ديالي، وكل مره كندور كنحط داك لونتيتي في ان اوبجي سميتو اونتيتي. الا كانت هاد لونتيتي هادي دو تيب انمي فدخل داخل تيستي واش كاينه اون كوليزيون، واش كيتقايسو، واش لو جوور ديالي كيتقايس مع لينمي. لو جوور كيحيط به ان ريكتانجل جبتو بهاد لا ميثود اونتوري، ها هي كترجع ليا ان ريكتانجل. ولينمي راه هو اونتيتي في هاد الساعه تا هو جبت له ريكتانجل اللي كيحيط به باستعمال هاد لا ميثود اونتوري، واستعملت لا ميثود انترسيكت اللي كدير هنا ان ريكتانجل وهنا ان ريكتانجل. كترجع ليا ترو اذا كانوا كيتقايسوا. اذا كانوا كيتقايسوا حذف ليا لو جوور ديالي. اي لا ميم شوز في لا كلاس بال، الا كانت لا بال كتقيس لينمي. اذا كنتمنى المسائل تكون واضحه، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.